يا قمر انزال على هالأرض كرمال، اسأل لحالك سؤال، من هي الأجمل منك؟ يا قمر انزال على الأرض كرمال، تسأل لحالك سؤال، من هي الأجمل منك؟ بأكد لك ما حلك رح تعطيها، وبدك تاخد رضاي تتلاقيها. هلأ شوف حدي ومخبي راسها فيه، ليك مستحية بربك حدا قدي بيحبك، حتى القمر على الأرض بنزلك، بربك حدا قدي بيحبك، عن محله جبرته يتنازلك، بربك حدا قدي بيحبك، حتى القمر على الأرض بنزلك، بربك حدا قدي بيحبك، عن محله جبرته يتنازلك. كان من الأول لازم من حالك تخجل، وما تسأل مين الأجمل ب100 مرة منك. بأكد لك محلك رح تعطيها، وبدك تاخد رضاي تلاقيها. هلأ شوف حدي ومخبي راسها فيه، ليك مستحية بربك حدا قدي بيحبك، حتى القمر على الأرض بنزلك، بربك حدا قدي بيحبك، عن محله جبرته يتنازلك، بربك حدا قدي بيحبك، حتى القمر على الأرض بنزلك، بربك حدا قدي بيحبك، عن محله جبرته يتنازلك.